معنا l'un des organisateurs نتاع ال concert Reburn اللي باش تعمل le 23 افريل في ال Whatever Saloon. عسلامة. عسلامة. Donc قدم لنا روحك. علاء الدين العياري، 21 سنة، حبينا نعملوا concert لهنا اسمها Reborn وان شاء الله تمشي باهية. قدم لنا روحك. محمد جويدة من قرمبالية، 19 ans، سنة نقرا bac éco. الحاصل وتنجم تقول geek، فهمت؟ بالدار هكا محصور جو مهبول métal. وكلكم عندكم des expériences في l'organisation قبل ولا اول expérience مع بعضكم ولا personnellement؟ اول expérience صحيح، اما احنا وصلنا نعملوا معناتها l'event هذايا الا ما عملنا recherche معناتها كبيرة، فهمت؟ وشفنا معناتها des concerts قبل. تنجم تقول ذي معناتها حكاية صارت من بعد عامين نتاع recherche، فهمت؟ عملنا دراسة معناتها كبيرة باش عملنا concert هذيا، وعندنا معناتها but اكبر من معناتها باش تكون concert underground. وانت تبع l'organisation زاده؟ Oui، تابع l'organisation. اسامة ورفلي، 21 ans، من قرمبالية، نقرا première année design، وهذه اول expérience ليا في l'organisation تاع les événements. وزيد معنا واحد جديد، عرفنا بروحك. عسلامة ومرحبا بكم. أنا حمزة، مع الجماعة، عمري 21 سنة، نسكن في قرمبالية، نقرا في centre في السدرية. Reburn بالله قاعدة يا معلم. عاود. Reburn donc c'est la renaissance. حسب ال line-up عندنا برشا، enfin زوز جروبات ما طلعوش عندهم برشا، كيما فيليكان عندهم من 2012 وافونيا عندهم عام ما لعبوش، وفما جروبات جدد. Est-ce que ال Reburn ça réfère لل scène musicale métal اللي تحبوا تحيوها من اول جديد، والا c'est une histoire personnelle وراها حكاية ال Reburn؟ Reborn هو عودة الموسيقى معناتها لتونس. حبينا معناتها concept رجعوا الموسيقى معناتها اللي لازم معناتها العباد يسمعوها، خاطر قاعدين نشوفوا معناتها مع dernières années موسيقى ما عادش بيد ما عادش تسمع هكاك. عباد ولات تخدم كي كوفرويت، عباد تلوج معناتها على ال commercial. Reborn تنجم تقول كما قال هو اعاده ولاده ولا اعاده احياء، معناها فما جروبات كما قلت انت عندهم برشا ما طلعوش، كما فيالكان وكما نيكرومانيا، يعني علاش ليه نعاودوا نطلعوهم؟ هما مش خايبين، راه خدمتهم مع ياسر طيارة، راه يعاودوا يطلعوا مرة اخرى، وفما جروبات اخرين ماهوش معروفين وبالرسمي خدمتهم طيارة على الاخر، نطلعوهم مع بعض. Déjà رينيك ما نعرفش كان ظاهره في ال plan ولا، en tout cas لابس مريول تول، donc ظاهر انت اللي اكثر واحد مهبول بال prog فيهم ومطلعين ثلاثة جروبات prog، هذاك عليه انت اللي نزلت عليهم باش طلعوا جروبات كيما اوبييت ولا فيليكان ولا. والله مش على حاجة، ما الناس الكل presque ولات تسمع progressif برشا، وما فماش شكون حتى باش يطلع لك اغنية progressif برشا في تونس. نجربوا حاجة جديدة احنا، علاش ليه؟ مازلت عندك ما تقول على حكاية ال prog انت؟ احنا راهو في l'équipe الكل organisation، كلنا نحب نسمعوا معناتها موسيقى باهيه، مش كان progressif، نسمع معناتها des genres اخرين كيما death metal ومعناتها et cetera. اما احنا لقينا معناتها رواحنا في تونس عندنا معناتها اكثر جروبات معناتها باهين progressif كيما فيليكان وافونيا ومعروفين حاصل. حبينا نطلعوا جروبات جدد معاه، تمام. انتم فما صحيح برشا عباد قالوا سي افونيا، سامحني نقص عليك، اما افونيا ماهمش progressif برشا. Métal. Sinon فما برشا عباد قالوا اللي فما ادنام en tête d'affiche، وقالوا كيفاش ادنام معناها ماهمش معروفين ومازالوا ما طلعوش، وبالكش صحابكم ولا شنيا الحكاية؟ فسروا لي معناها شنيا. في كل حاجة فما un premier pas حسن. يا با تنجم تقول ال groupe هذايا يخدم في خدمة عنده توا 3 ans. فهمت؟ عندهم خدمة معناتها تحفونا على الاخر. اما نجم تقول ما احنا في ال event هذايا ما حبيناش نطلعوهم هما باش ننشروهم ولا حكايه. Juste انا حبيت معناتها تقول اليوم معناتها راهم عندهم خدمة وراهم معناتها parmi les meilleurs groupes معناتها في تونس. و sinon bon تنستناهم ادلم ونشوفوا شنو هي حكايتهم، شنو عندهم باش يعطيونا. Sinon اما ما اخترتوا كان اللوح ما لقيتوش. اي bien sûr OK. في حكاية ال groupe نتاع ادنم، راهو كيما اي groupe ماهوش معروف، ما عندوش حتى ما ينجمش يطلع في concert كيما هكايا خاطر ما عندوش base تحت منه. انا واحد من الناس نعرفهم، نعرف خدمتهم مزيانه، كما قال لك عندهم اكثر من 3 سنين خدمة وكوفروات وطلعوا ريتموات وحدهم وخدموا على رواحهم. نبداو بهم هما، نعرفش خاطر اقرب الناس لينا ولا مش متحيل معاهم ولا حكايه. اي نبداو بهم هما ومن بعد نبداو احنا ننطلقوا، نزيد نحلوا اكثر بشوية بشويه، نجيبوا جروبات اخرين مش معروفين، نجيب لك حتى من الجنوب كان زمرة، وعلاش لا؟ هكا. باش هكاك les amateurs et professionnels يلقاو حظهم على scène underground تونسية كيما فهمنا. اما sinon علاش اللوح بالذات؟ علاش مش l'Étoile؟ علاش مش local اخر؟ والله شو نقول لك، انت déjà تعرف اللي اكثر l'événement تتعمل في اللوح presque. راك تشوف فما قبلنا événement وقبلهم هما فما événement واحد اخر، و déjà فما معناها شهر افريل كنا رسلت فما événement. اكثر بلاصة معروفة نبداو بها هي، ومن بعد نعرفش كان فما حاجة اخرى تو تجي في espace اكبر ولا ممكن فيها هي ولا في بلاصة اخرى. معناها اعرفوا يا عباد اللي راهو في تونس حاجتنا بال locaux نتاع الكونسيرات underground اللي ما فماش كان لوح ولا حكاية هكا. فما تحب تقول حكاية اخرى انت؟ اكيد. جماعه، نجم نقول لكم راهو ما فماش مشكلة في ال local هذا، الناس الكل باش توافقني فيها. راهو ال local نجموا نلقاو البحر، نجم تكون concert على البحر، معنا حتى مشكلة في ال local، لوكالات Les autorités يقلقوك هكاك، سامحني. لا، ما فيهاش حتى مشكل، تنجم تحرك عليها قبل شهرين ثلاثه، نجم تلقى كل شيء صحيح. عنده معارف. بالضبط، كيما قال نجم نلقاو l'autorité facilement، تكون concert. نتصور الناس الكل تحبها الفكرة هذيا، وعندنا معنا programme في ال futur ان شاء الله يعجب الناس الكل وتشوفوه مستقبلا. واضح. و sinon côté sono برشا راهو ال artiste ويت à part قبل ال public، les artistes باش يسالك ال sono امورها مريقله ولا لا، واسمعني جيب لي حكاية باهيه. اعطيونا رايكم، شكون ابداو الناس الكل على ما حكيتش برشا. باهي، donc انا توا باش نحكي على مش côté sono كهو mais généralement على l'organisation. باهي، فما حاجة برشا عباد ما تعرفهاش، انه احنا ما عندنا حتى ربح من ال concert، يكون دينار مانيش باش نربحوه. Donc فلوس les tickets كلهم باش يمشيو في tout ce qui est organisation. اول حاجة ال sono، باش يجيبوا حاجة باهيه، donc باش تكون من côté معناها qualité نتاع son باش يكون باهي، الناس كلها تسمع، الناس كلها تخرج امورها مريقله ما تقلقش. وخلاف هذا كله حاجة اخرى باش نركزوا عليها اللي هي sécurité، باش نجيبوا équipe تاع sécurité des professionnels باش ما يصير حتى مشكل من بعد لهنا، لو واحد يقول تسرقت ولا تمانيكو عليا، طفله تقول لك تمانيكو عليا، ولا طفل يقول لك واحد عنده معايا مشكلة يضربني ولا. Donc باش يكونوا فما des professionnels تاع sécurité باش كل شيء يتعدى ça va. L'event هذايا مش معمول معناتها العباد تسمع métal برك ولا متابعين ال métal juste على اللوح. ال concert هذيا معمولة للعباد اللي تسمع والعباد اللي تحب تسمع حاجة جديدة وتعرف الفن معناتها على القواعد، فهمت؟ وانتم توا même si organisation باش تتعبوا، j'imagine زاد باش تبنكيو على الاخر في ال concert، معناها برشا جروبات تحبوهم انتم باش تطلعوا، معناها باش تعملوا جو في ال concert ولا؟ بالطبيعة فما جو، اما الجو هذا مش يكون معناتها معاه باش تعطيو plus عباد شوية تسمع اكثر، معناتها الموسيقى مش تنشروها، معناتها الموسيقى الباهية. على الكلمة نتاعك، راهو انا حسب l'expérience نتاع les organisations نتاع les événements بصفة عامة في الدومينات الكل، impossible كان organisateur يعمل جو في l'événement نتاعو، impossible، خاطر باش يقعد ليه انه est-ce que ينجح ولا لا. انا باش نعمل جو وباش يجي شعري مسايب مش مربوط باش نجم نبانكي، خاطر déjà معناها واحد باش يجي stress وكل شيء معناها نتاع organisation تحضير من قبل.